المرتبة الثانية انا كنعتقدها مفاجاه، وهي بالفعل مفاجاه، زعما مفاجاة على العمل وفترة العمل. donc ما غنطولوش، نعاود نقول لكم شكون في نظركم المرتبة الثانيه. الله اعلم. alors المرتبه رقم 2، مرتبه رقم 2 هي مدام ظاهره فنان. برافو عليك. Everybody, everybody. انا صراحة ظاهره كانت بالنسبة لي مفاجاه، مفاجاة كبيره. علاش؟ حنا هاد الارقام ما عرفناهم يلا. علاش ما كنبغيوش حنا نعرفوا هادشي؟ باش كنا كنحضروا الحفل انا وخديجة والفريق، وما كناش عارفين هاد الترتيب اللي درنا دابا. كنا حاطين البرامج غنديروا شكون هو رقم 1. كنا درنا، اتفقنا غنديروا موريتانيا والمغرب، ولكن شنو قلنا؟ قلنا غنخليو ال classement حتى النهار اللي قبل الحفل. السيد اللي مكلف، يعني l'agence اللي كنشكرو، عاود كنشكرو سي عمر من هنا، البارح عاد عطيناه الاسماء باش طيب هاد les trophées. حتى البارح يعني حتى واحد ما كان عارف، وانا ما كنتش عارف، ما كنتش باغي نعرف. كانوا عندي شي زعما كنت نقول واقيلا فلان ولا فلان، mais ما عرفناش حتى البارح في العشيه. وبرافو عليهم، كانت مفاجاه. برافو ظاهره، كما قالت في ظرف عام و4 شهور حققت هذا المستوى. وكما كتقولوا جميعا، هذه ما هي الا البدايه. وغنعاود نعطيك الكلمة لاله ظاهره، برافو عليك. شكرا لك مسيو رشيد، شكرا لمدام خديجه، مدام ليلى، المهم نجوى، جميع الموظفين ديال les pharmacies تبارك الله اللي كيسهروا، كيساعدونا، كيدعمونا، ولهم بطبيعة الحال ايد في هذا النجاح ديالنا. وصراحة انا فرحانة بزاف لاني انضميت ال pharmacie في ظرف عام وشهرين ولا 3 شهور، قدرت انني نحتل الرتبة الثانيه، وهذه غير البدايه. دائما دائما انا كنحط الهدف ديالي، كنخدم عليه. ودابا الهدف ديالي يا مسيو رشيد ما غنقولوش لك، ولكن غتشوفوا ان شاء الله العام الجاي. وشكرا للفريق ديالي الرائع كامل، شكرا، شكرا لكم. والله خلاتهم. صراحة كنشكر، عندي واحد الفريق اللي رائع، اللي صراحة كنخدم مع واحد الفريق اللي زوين بزاف، اللي كنخدموا كخواتات، كعائله، كصحابات، دليل.